يعني ليطا ديسبري ولا طريقه اللعب ولا يعني حتى النتائج اللي حققنا منذ موسمين تبقى يعني في المباراه اخيرا نتمنوا اننا نبقاو في نفس السياق تاع المقابلات الاخيره ان شاء الله. فارس النخيل سيختتم الدوري بمباراة أولمبيك أسفي، والهدف انتزاع نقاط الفوز الثلاث من أجل تأمين المركز الثالث. نتمنى نكونوا كما كنا الماتش الاخر ضد دفاع حسن الجديدي، ندخلوا من الاول في الماتش ونحققوا النتيجه ايجابيه اللي تخمنا نكلاساو من بين الثلاثه الاولين نشاركوا في شي كاس من الكؤوس ان شاء الله. المباراه غناخذوها كجميع المقابلات كالدوره واحد بحال الدوره 30 عندنا بحال حنا كندخلوا باش نحققوا الاهم في الميدان ديالنا ولا خارج الميدان. اكيد ان الدوره 30 عندها واحد الشكل خاص لان الانتصار غيخول لنا اننا نشاركوا في كاس الافريقيا. كما حنا ما غنديروش على راسنا الضغط لان التركيب البشري اللي عندنا من لاعبين في داخل الفريق تخول لهم انهم يلعبوا باريحيه في المقابلات. الدليل هو ان الضغط اللي مر منه الفريق حتى مؤخرا ما كنظنش ان شي فريق غادي يقدر يصمد وغيقدر يحقق نتائج من وراء هذا الشيء هذا. فريق الكوكب مراكش حقق الأهم وانتزع احترام الجميع في موسم صعب وشاق للغاية، ومباراته أمام أولمبيك أسفي فرصة أخرى لتأكيد الصورة الإيجابية التي رافقت مساره النموذجي.